السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. نبداو عدد اليوم من جورنال فير بخبر عنوانه 5 مباريات قوية للرجاء في أقل من شهر. وغيجري فريق الرجاء الرياضي 5 المباريات مهمة في أقل من شهر، وكتوزع ما بين مباريات البطولة الوطنية ومباراة كأس العرش وكأس الاتحاد الإفريقي. وغيستهل فريق الرجاء سلسلة مباريات المهمة بمواجهة فريق نهضة الزمامرة الأحد المقبل برسم الدورة 14 من البطولة الوطنية. وغيحلوا النصر الخضر بعدها ضيوف على فريق الجيش الملكي في 5 من شهر ماي الحالي بملعب الاميري مولاي عبد الله بالرباط برسم دور ربع نهائي كاس العرش. ويواجه فريق الرجاء نظيره المغرب الفاسي في 9 من ماي الحالي برسم الدوره 15 من البطوله الوطنيه بالمركب الرياضي محمد الخامس الدار البيضاء. وغيحل الفريق الاخضر ضيف على فريق اورلاندو بيرات الجنوب افريقي برسم ذهاب ربع نهائي كاس الكونفدراليه الافريقيه. وبعدها غيستقبل فريق الرجاء ضيف الجنوب افريقي في 23 من شهر ماي الحالي في مباراه الاياب. خبر في نفس السياق بعنوان رسميا اورلاندو بيراتس يحدد موعد استقبالي للرجاء. وحدد اورلاندو بيراتس جنوب افريقي منافس الرجاء في دور ربع نهائي كاس الكاف موعد استقباله للفريق الاخضر في مباراه الذهاب المقرر اجراءها بجنوب افريقيا. واختار فريق اورلاندو استقبال فريق الرجاء في 16 من شهر ماي الحالي، علما ان مباراه الاياب غتجرى في فتره متراوحه ما بين 21 و 23 من ماي. وكانت قرعه دور الربع اللي تجرات امس الجمعه وقعت فريق الرجاء الرياضي في مواجهه فريق اورلاندو بيرات الجنوب افريقي، علما انه في حال تاهل الرجاء ان شاء الله غيكون في مواجهه انيمبا او بيراميدز المصري في نصف النهائي. رئيس الرجاء يحدد موقفه من احتمال مواجهه اورلاندو بيراتس خارج المغرب. وقال رشيد الاندلسي رئيس فريق الرجاء الرياضي ان قرعه كاس الكونفدراليه اللي وقعت الفريق الاخضر في مواجهه صعبه امام اورلاندو في ربع نهائي البطوله الافريقيه كتخليه متفائل بقدره فريقه على تخطي خصمه الجنوب افريقي واستكمال مشواره في المسابقه المذكوره. ووضح رشيد الاندلسي في اتصال هاتفي ان المكتب المسير للرجاء او طاقمه التقني ما كانش كيعير اهتمام لهويه خصمه المقبل. وشدد على ان الرجاء كيستعد جميع مبارياته المقبله بنفس الحماس والجديه مهما كان الفريق المنافس او اختلفت المسابقه. وقلل رئيس الرجاء من حجم الورطه الكبيره اللي وضعت القرعه فيها فريقه قبل مواجهه فريق الجنوب افريقي، واكد انه متفائل بخصوص استقبال اورلاندو بالمركب الرياضي محمد الخامس الدار البيضاء. وضاف ان الحدود مغلقه بين المغرب وجنوب افريقيا وشكون قال غادا تحل اليوم او غدا. واشاد رشيد الاندلسي بالطاقم التقني للرجاء وبلاعبيه بعد تسيدهم دور المجموعات العالم الكامله وحصدهم من 18 نقطه بعد فوزهم بكل المباريات خلال دور المجموعات، ما مكنهم من الحصول على احقيه لعب مباراه الاياب بميدانهم فيما غيخوض مباراه الذهاب ميدان خصمه الجنوب افريقي. وشدد على ان هذا العامل ايجابي وغيساعد الفريق على مضاعفه حظوظه للتاهل للدور الموالي ان شاء الله. الصحافة العالمية الأرقام تميل لصالح الرجاء أمام أورلاندو بيرات الجنوب إفريقي والفريق المغربي المرشح الأبرز لنيل اللقب. وسلطات الصحافة العالمية الضوء على اصطدام قاري لفريق الرجاء بأورلاندو بيرات الجنوب إفريقي لحساب ربع نهائي كأس الكونفدرالية الإفريقية. واعتبر موقع قناة فرانس 24 الفرنسية أن ممثل كرة القدم المغربية هو المرشح الأبرز للعبور المربع الذهبي نظرا لمساره الجيد في مرحلة دور المجموعات، وشرط أن توفره على أسماء كتميز بخبرة قارية كافيه لقياده الفريق الاخضر نحو التاهل. وضافت القناه الفرنسيه ان الفريق الاخضر نجح في انهاء الدور المذكور برقم قياسي غير مسبوق، يتاهل كمتصدر لمجموعته الرابعه بالعالم الكامله فضلا على عدم استقباله لاي هدف. واعتبرت صحيفه كيك اوك الجنوب افريقيه ان ناديها المحلي امام اختبار حقيقي وصعب ضد فريق الرجاء، وشادت بارقام رفاق عبد الاله الحفيظي في دور المجموعات، واكدت بدورها ان فريق الرجاء هو المرشح الاقوى لنيل اللقب القاري هذا الموسم. اجتماع خاص بين لاعبي الرجاء والمكتب المسير بسبب الازمه الماليه. وعقد المكتب المسير لفريق الرجاء الرياضي اجتماع مع لاعبي الفريق بعد الحصه التدريبيه اللي جراوها امس الجمعه. وطلبوا اعضاء المكتب المسير بحضور رشيد الاندلسي رئيس الفريق لاعبي الرجاء بالتريث من اجل الحصول على منح المباريات بالنظر للازمه الماليه اللي كيعاني منها النادي. وصرف المكتب المسير لفريق الرجاء للاعبين من حيث الفوز على فريق المغرب التطواني، وطلب من اللاعبين بعض الوقت من اجل صرف باقي منح المباريات. وشكر المكتب المسير لاعبي الرجاء على تفهمهم المجهود اللي كيبذلوه من اجل تحقيق نتائج ايجابيه في المباريات بهدف مواصله المنافسه على الالقاب. وكيحرص مكتب رشيد الاندلسي على صرف الرواتب الشهريه ومنح المباريات في وقتها، فيما كيبحث على ميزانيه كبيره من اجل صرف منح الفوز بلقب البطوله الوطنيه للموسم الماضي ومنح التاهل لنصف نهائي دوري ابطال افريقيا.
فضيحه مؤامره العصبه الاحترافيه ضد الرجاء، وشارت عده منابر اعلاميه لان عامل امانه المحمديه كان رخص نادي نهضه الزمامره باجراء مباراته ضد الرجاء الرياضي ملعب بشير بمحمديه. هو الامر اللي اكدته الوثيقه اللي امامكم والمتداوله عبر صفحات موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، اذ انها كتحمل موافقه رئيس المجلس الجماعي المحمديه يوم الخميس الماضي على اجراء مباراه نهضه الزمامره والرجاء على ارضيه ملعب بشير بمحمديه. وتساءلت بعض جماهير الرجاء على شنو هي الدواعي الامنيه اللي يمكن انها ترفض مباراه كره القدم بدون جمهور وفي زمن الحجر الصحي، واكدت انه كاين اللي كيضغط بهدف ارباك استعداد الرجاء للمباراه، اذا ربطت هذه الامور بسعيد النصيري رئيس الغريم التقليدي واللي هو في نفس الوقت رئيس العصبه الاحترافيه، وضافت انه كيعمل في الكواليس لايقاف قطار الرجاء بالاخص بعد ما اصبح فريقه كيحصد نتائج سلبيه. خبر في نفس السياق بعنوان إدارة الرجاء تراسل العصبة الاحترافية للاعتراض على نقل مباراة نهضة الزمامرة لأسفي. وراسلت إدارة فريق الرجاء الرياضي العصبة الاحترافية أمس الجمعة المطالبة بالإبقاء على ملعب بشير بمحمدية لإجراء مباراة الفريق الأخضر ضد نهضة الزمامرة لحساب جولة 14 من البطولة. واعترضت إدارة النسور على نقل المواجهة المقبلة لملعب مسيرة بأسفي، وأكدت أن الرسالة اللي توصلت بها من طرف العصبة الاحترافية بخصوص تغيير الملعب ضمنت اسباب وهي غير مقنعه، بالاضافه لكون المراسله اللي توصلت بها سابقا بخصوص اجراء المباراه بمحمديه تمت بموافقه السلطات المحليه للمدينه، وضمنت مراسلات الرجاء العصبه الاحترافيه تفاصيل اخرى، ووضحت في سطورها انها حجزت الفندق وحدت برنامج خاص بالتدريب، وانها رتبت كل الامور اللوجستيكيه الخاصه بالتنقل لمدينه المحمديه، ما كاين امكانيه تكبد لبعض الخسائر الماديه بسبب القرار الجديد القاضي بنقل اللقاء الملعب مسيره باسفي. كان هذا اخر خبر رجوي في عدد اليوم جورنال فاب، في امان الله، ونتلاقاو في اخبار رجوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع، ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو، وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه.